جمهور النادي الأهلي في الوطن العربي وفي كل مكان مع أخبار الأهلي اليوم. الأهلي يتعادل سلبيا مع إنتر ميامي الأمريكي دون أهداف في افتتاح مباريات المجموعة الأولى. سيطر التعادل السلبي على مجريات مباراة بورتو البرتغالي وبالميراس البرازيلي لتظل حظوظ المجموعة الأولى كما هي. المدير الرياضي للنادي الأهلي يتجه لتوقيع غرامة مالية على محمود حسن تريزيجيه، لكن دون الإعلان عنها كونها تندرج ضمن الأمور الداخلية للفريق. الفلسطيني وسام أبو علي مهاجم النادي الأهلي عقب اللقاء أنه المسدد الأول لركلات الجزاء داخل الفريق، لكن تريزيجيه قرر تنفيذ الركلة بدلا منه. يواجه النادي الأهلي نظيره بالميراس البرازيلي الخميس المقبل في الجولة الثانية من المجموعة الأولى لكأس العالم للأندية، وذلك في تمام الساعة 7 مساء بتوقيت القاهرة. أعلن طارق المنصور مدير الاتصال والإعلام في قنوات SSC زيادة عدد المباريات المنقولة في كأس العالم للأندية من 17 إلى 26 مباراة. مكافأة مالية تصل إلى 3 ملايين جنيه لكل لاعب حال تأهل النادي الأهلي إلى دور 16 من بطولة كأس العالم للأندية. لا توجد مفاوضات من الأساس مع السويحلي الليبي، وحظوظ انتقال السولية إلى الريان قلت، ويتبقى نادي السيلية والأندية المحلية في السباق، واللاعب يفضل الذهاب إلى الدوري القطري. بحسب ما أوردته صحيفة المصري اليوم، فإن أشرف بن شرقي لم يثر أي أزمة بعد قرار ريبيرو بعدم الدفع به في لقاء إنتر ميامي، مؤكدة أن اللاعب يتقبل قرارات الجهاز الفني باحترافية. أنا تأكدت والخبر كان أشيع إنه أو اتذاع إنه إمام عاشور عنده كسر في الترقوة. لما سألت يا جماعة القصة إيه؟ هل هي نفس الإصابة اللي فاتت؟ قالوا لا، اللي فاتت كان هناك خلع، دي في كسر وبتاخد وقتها وعلى ما ترجع. سألت الدكتور أحمد جاب الله رئيس الجهاز الطبي بالنادي الأهلي، قال لي أنت بتتكلم على الأقل بتتكلم بدءا من شهرين. قال له طبقا بقى لحالة إمام، وإمام فاجئنا المرة اللي فاتت بتحسن شديد.